باع الصورة شقد حلوة، سوي zoom عليها. اي البعض يشوفها عباله RBC مشوه، مو؟ نعم، هذا انا زارعها بيدي طبعا، محضر الوسط بيدي. باع الاشكال ايش قد حلوة. هذه هي خمائر yeast وتابعه لمملكه الفطريات، يعني الخمائر تعتبر فطريات غير حقيقية. الخمائر تعتبر فطريات غير حقيقية ضمن مملكة الفطريات. هاي معلومة يعني همينه ويا الفيديو على الماشي. هذه كل اللي تشوفوه هي فطريات، وهذا انا مشخصها طبعا genus و species. هذه Saccharomyces cerevisiae، هاي خمره مال خبز تشوفوها قدامكم، هي هذه. okay، وهي نفس مقاربة للاشكال اللي شفتوها. okay عيني، اي هي هذه. باعوا شلون هالسلسله. نعم.